فقد كان علما كبيرا في عالم الابتهال الديني. ما زلنا مع هذه الذكرى العطرة نحييها معا بالقرآن الكريم والابتهال الديني مع فضيلة المبتهل الشيخ سعيد حسن، فليتفضل. ماشي. ايوه، انا مش سامع صوت ليه؟ في بتاع الساوند. ايوه زي بعض، زي ما تيجي بقى. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا خير خلق الله، يا رحمة للعالمين، أرسلك الله يا رحمة مهداة، يا نعمة مزداة. اللهم أمدنا بمدد رسولك العظيم، وأفض علينا من بركاته يا أكرم الأكرمين يا رب. سيدي يا رسول الله، لغة الكلام كما رأيت على فمي خجلا، ولولا الحب لم أتكلم. لغة الكلام كما رأيت على فمي خجلا، ولولا الحب لم أتكلم. يا مظهر التوحيد، يا مظهر التوحيد، حسبي أنني أحد الشداد الهائمين الحوامي، ما حيلة الشعراء إذا بغناؤهم، ما حيلة الشعراء ذاب غناؤهم رهبا لدى هذا الجلال، لدى هذا الجلال الأعظم. إن الذي سواك، إن الذي سواك إن الذي سواك، إن الذي سواك، إن الذي سواك، إن الذي سواك في قرآنه وفاك وصفا بالثناء الأكرم. يلا
شوية مية دكتور ابراهيم، شوية مية. ده كده ايه ده حاجه بتطلع عندنا حاجه. انا بقى معاكم لغايه ما تقولوا روح. معاكم لغايه ما تقولوا روح. والله العظيم انا بعد ما روقها بس بعد رجعت تاني والله. شويه ميه نشرب، شويه ميه نشرب. ماشي. ماشي. يا مظهر التوحيد، يا مظهر التوحيد، حسبي أنني أحد الشداد الهائمين الحوامي، ما حيلة الشعراء ذاب غناؤهم، ما حيلة الشعراء ذاب غناؤهم، رهبت لدى هذا الجلال، لدى هذا الجلال الأعظم، إن الذي سواك، إن الذي سواك، إن الذي سواك إن الذي سواك في قرآنه وفاك وصفا بالثناء الأكرم. نصلي عليه صلى الله عليه وسلم كما عودنا الله تعالى في مثل هذه الإشراقات، فنقول جميعا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، زي ما انا بقول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعد للمسلمين مجدهم وعزهم، وصن بلاد المسلمين من كل مكروه وسوء، ورد الناس إلى الحق والعدل، واهدهم إلى صراطك المستقيم يا أكرم الأكرمين. نعم
حاضر. انا عايز ابسطك انت والله. انت مبسوط قوي عجب يعني. حاضر. من نفس التون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل جميل وعلى آله يا رب كل شيء وهداه اشرح صدورنا واستر عيوبنا وفرج كروبنا واصلح احوالنا وانصرنا اللهم انصرنا